يا ثعلب، الجوع هلكني، جيب لي ما ناكل ولا غنتعشى بك. حاضر يا مولاي. يلا بسرعة. هاد الحمار هو اللي غيفكني من ورطة الأسد. سي الحمار، الملك الأسد اختارك تكون الوزير الأول ديالو. واش حقا؟ بطبيعة الحال سيدي، الملك يثق فيك كثيرا. أنا وزير؟ الله على همزة، يلا بينا عند الملك. هاك التاج الأول. واك واك، هاد الملك بغى يقتلني ماشي يوزرني. رجع اصاحبي، راه غير ودنك طوال بزاف وما جاش معاهم التاج. يلا على قبل البريستيج. على قبل البريستيج، واخا نرجعوا. هيا يلا واخا. هجوم ثاني. التاج الثاني. لا هادي بزاف، الملك باغي يسلخني. رجع صاحبي، هادو غير طقوس ديال الوزارة. راه حيدنا لك الزايد باش تجلس مرتاح فوق الكرسي الملكي. والله كيحلف ليك بلي كلشي لمصلحته باش تولي ملك. ايوا الا كان الكرسي مريح، يلا نرجعوا المرة الاخرى. سلخو، جيب لي القلب والكبد واش نفهم. نعم يا مولاي. واخا ديرها مزيان. بلا مناقشة. فين هو المخ؟ واش هاد الحمار بلا عقل؟ قار. يا ملكنا، هاد الحمار لو كان عنده المخ واش كان غير جا عندك المرة الثانية؟ والله الا عندك الحق، العقل زينة. الطمع طاعون، والنية بلا قياس كتخرج على مولاها.